خدا بندہ خدا بندہ خدا بندہ تیرا بندہ وہ دنیا چھوڑ آیا ہوں خدا بندہ تیرا بندہ وہ دنیا چھوڑ آیا ہوں بدن سے روح اور سانسوں کے رشتے توڑ آیا ہوں خدا بندہ تیرا بندہ وہ دنیا چھوڑ آیا ہوں تیری دنیا میں جب میں نے ادھوری آنکھ کھولی تھی کہیں سرگم کہیں رنگینیوں کی ایک ہولی تھی انہیں کالے اجالوں میں سراپا کھو گیا تھا میں کہ اپنے آپ کی نظروں سے اوجھل ہو گیا تھا میں تیری توفیق سے یا رب جب اپنا آپ پہچانا ہوائے نفس کو چھوڑا تیرے احکام کو مانا وہ سرگم چھوڑ کر سارے تیرے قرآن کو تھاما سہے نشتر بہت میں نے اٹھا پھر ایک ہنگامہ کبھی تنقید کو جھیلا کبھی تانوں کو جھیلا ہے کہیں پر تلخیوں اور ترش تر لہجوں کو جھیلا ہے بالآخر سانس کی ڈوری ہوئی جب ختم اے مولا ہوا کے ہاتھ تیرے دین کا پیغام دے آیا خدا بندہ خدا بندہ تیرا بندہ وہ دنیا چھوڑ آیا ہوں خدا بندہ تیرا بندہ وہ دنیا چھوڑ آیا ہوں بدن سے روح اور سانسوں کے رشتے توڑ آیا ہوں خدا بندہ تیرا بندہ وہ دنیا چھوڑ آیا ہوں سارے ساتھی خاموشی اختیار کریں اور فکر درست کر لیں اللہ اکبر الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في عبادي وادخلي جنتي
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله أكبر اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزوله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزوله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقيه من الخطايا والذنوب كما نقيت الثوب الابيض من الدنس اللهم نقيه من الخطايا والذنوب كما نقيت الثوب الابيض من الدنس اللهم نقيه من الخطايا والذنوب كما نقيت الثوب الابيض من الدنس اللهم اغسل خطاياه بالماء والثلج والبرد اللهم اغسل خطاياه بالماء والثلج والبرد اللهم اغسل خطاياه بالماء والثلج والبرد اللهم ابدله دارا خيرا من داره واهلا خيرا من اهله وزوجا خيرا من زوجه اللهم ادخله جنة الفردوس اللهم ادخله جنة الفردوس اللهم ادخله جنة الفردوس واعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار اللهم اعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار اللهم اعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار اللهم هذا عبدك صلاح-الدين عبدك صلاح-الدين اللهم هذا عبدك ابن عبدك ابن أمتك قال يشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وكان يشهد أن محمدا عبدك ورسولك فخلى الدنيا وأهلها وأصبح فقيرا إلى رحمتك اللهم عبدك أصبح فقيرا إلى رحمتك وأصبحت غنيا عن عذابه وأصبحت غنيا عن عذابه اللهم إن كان زاكيا فزكه وإن كان مفتيا فتجاوز عنه اللهم إن كان زاكيا فزكه وإن كان خاطئا فتجاوز عنه اللهم جئنا شفاعا فاغفر له اللهم جئنا شفاعا فاغفر له اللهم جئنا شفاعا فاغفر له اللهم أنت ربه أنت خلقته وأنت هديته للإسلام وأنت هديته للإسلام وأنت وفقته لخدمة دينك اللهم أنت وفقته لإعلاء كلمتك وترجمة وتفسير كتابك ودفاع سنة نبيك اللهم أنت وفقته وأنت أعلم بسره وعلانيته
تفتنا بعده اللهم لا تحرمنا أجره ولا تذلنا بعده اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده ولا تذلنا بعده اللهم اغفر له وارحمه واخلفه في عقبه في الغابرين وارفع درجته في المهديين اللهم ارفع درجته في المهديين وألحقه بالصالحين النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اللهم اكتب كتابه في العليين اللهم نزل له في قبره وافسح له فيه اللهم نزل له في قبره وافسح له فيه اللهم حاسبه حسابا يسيرا اللهم حاسبه حسابا يسيرا وادخله مدخلا كريما وكن به رؤوفا رحيما اللهم ادخله مدخلا كريما وكن به رؤوفا رحيما اللهم يمن كتابه ويسر حسابه وادخله بالنبيين والصديقين والشهداء والصالحين وادخله في عبادك الصالحين المقربين وادخله في عبادك الصالحين المقربين اللهم اكتب كتابه في العليين وارفع درجته في المهديين واخلفه في عقبه في الغابرين ونور له في قبره وافسح له فيه اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا اللهم من احييته منا فاحيه على الاسلام ومن توفيته منا فتوفه على الايمان اللهم لا تحرمنا اجره ولا تفتنا بعده ولا تضلنا بعده اللهم اغفر له وارحمه اللهم عبدك صلاح-الدين يوسف في ذمتك وحبل جوارك اللهم عبدك يوسف صلاح-الدين في ذمتك وحبل جوارك وأنت أهل الوفاء والحق وأنت أهل الوفاء والحق اللهم اغفر له وارحمه اللهم قه من فتنة القبر وعذاب القبر وقه من فتنة النار وعذاب النار وأنت أهل الوفاء والحق وأنت أهل الوفاء والحق اغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم اللهم نزل له في قبره وافسح له فيه اللهم اعذه من فتنة القبر وعذاب القبر واعذه من فتنة النار وعذاب النار اللهم الحقه بالصالحين وارفع درجته في المهديين واكتب كتابه في العليين اللهم اعبدك في ذمتك وحبل جوارك وقه من فتنة القبر وعذاب القبر وقه من فتنة النار وعذاب النار وأنت أهل الوفاء والحق وأنت أهل الوفاء والحق اغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله नहीं पीछे बाइक लेके जाना है